السلام عليكم، شلونكم طلاب؟ شلونكم؟ ان شاء الله زينين. هذا الفيديو خاص لجميع الطلاب اللي معتمدين على اليوتيوب فقط، او اي شخص يحب ياخذ ملزمة اي مدرس على اليوتيوب تعجبه. اليوم شرحنا على شلون تقدر تجيب اي ملزمة على اليوتيوب، مدرس على اليوتيوب او على اي مكان او على اي منصة كانت، وتدور على ملزمته تريدها PDF، لان اكيد الاستنساخ ارخص من الجاهز. فهنا راح تلقاها. التعليم راح يكون من هذا ال bot، هذا ال bot اللي جاي يشوفونه، هذا ال bot مثل ما شفتوا والله العظيم الملازم نفسها، ويعني راح ينفعكم كلش كلش هواي. تقدرون تدخلون لهذا ال bot من خلال الرابط اللي بالوصف، ورابط ال bot اللي هو bot المساعد التعليمي، او راح اسوي لكم bot خاص بهاي الملازم، او راح، العفو على الصوت، او راح اسوي لكم bot خاص بهاي الملازم. بس ان شاء الله تستفادون. لا تنسون ال like والاشتراك بالقناة لرفع معنويات صاحبها، وان شاء الله تنتفعون من عندها، ولا تنسون المتابعة وال like. شكرا.